أعلنت قيادة الأسطول الأمريكي السادس عبر تويتر عن توجه المدمرة الأمريكية USS لابون إلى البحر الأسود للمشاركة في عملية ضمان الأمن البحري في المنطقة. ومن المقرر أن تشارك مدمرة البحرية الأمريكية من طراز آرلي بورك في مناورات عسكرية مشتركة في البحر الأسود ضمن عمليات ضمان الأمن البحري في المنطقة. المدمرة لابون كانت قد شاركت عام 1996 في عملية عاصفة الصحراء، وكانت أول سفينة من فئتها تضرب أهدافا في العراق بصواريخ توماهوك.